مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا مرحبا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا مرحبا يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله مرحبا يا نوراني مرحبا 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 يا غوث الأعظم مرحبا بك مرحبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
Ano?